اب، ذنبه ايه ان هو كده يعني اتيتم؟ وفي الاخر يعني الجاني طالعه بتقول لك يا جماعه ما تظلموش ابني قوي للدرجه دي كده، هو غلط ياخد عقابه، ينول عقابه مش عارف ايه، لكن ما تقولش ان هو مجرم، ما تقولوش مش عارف ايه. هو حضرتك يعني دوت لو ابنك كنت هتسمحي بكده؟ وفي الاخر حد يطلع يقول لك ايه يا جماعه ايه المشكله؟ ما هو اكيد برضه في حاجه انت ما تعرفهاش. يا عم مهما حتى حصل في حاجه ما نعرفهاش، ايه اللي يوصل واحد ان هو يغدر بحد بالطريقه دي؟ وبعدين ضرب مش ضرب عادي، انا مش بعلم، انا بموت. يعني ضربات كده قطع شرايين واوتار وفي الدماغ وفي الدراع وفي كل ده الراجل حتى اللي كان بيسلك اخد 50 غرزه. هو احنا نوصل لحد ايه؟ هي البلطجه دي هتنتهي امتى؟ بجد يعني حسب الله ونعم الوكيل. بنتمنى القصاص العادل بتاع ربنا وفي اسرع وقت، لان الراجل دوت يعني عمرنا حتى الصفحات اللي ليه هو وكده ما فيش حتى صوره ليه هو مثلا بيتصور بسلاح او بيعادي او الراجل راجل في شغله، راجل في حاله، لا عمره مسك سلاح ولا عمره جه على حد، بل بالعكس ما فيش حد اتكلم عنه الا بكل طيب وخير. فبنتمنى القصاص العادل بتاع ربنا عشان يريح قلب اسرته واهله. وحسب الله ونعم الوكيل، وسلام. ربنا خرجنا منها على خير والله.